ينفعش يبقى في 2025 وعندك منتج ستور في مدينه نصر في ارض الجولف ولسه عندك مشكله ان انت بتشيل لاب تقيل ومش قادر تتحرك بيه وعامل لك مشكله كبيره ومش بيشرفك في البرزنتيشن. ولو انت طبيعه شغلك محتاج انت تقابل عملاء ومحتاج يكون معاك حاجه فعلا تشرفك قوي، فلازم تختار حاجه تكون اولا وزن خفيف، ماتيريال عاليه، وحاجه تكون هاي اند وفي نفس الوقت تكون وزنها خفيف جدا. فطبعا دولت يعتبروا اخف جهازين موجودين دلوقتي، سواء اكس بي اس من ديل او المايكروسوفت سيرفيس. مايكروسوفت سيرفيس ده يعتبر من اخف الاجهزه اللي ممكن تتعامل عليها. لون مميز جدا، لون شيك، لون اسود مطفي، تقدر تستخدمه في اي مكان، تقدر تتحرك بيه في اي وقت. ونفس ان هو السمك خفيف جدا، هو مديك برده المخارج اللي انت ممكن تبقى محتاجها، مش هتستغنى عن اليو اس بي على عكس الاكس بي اس. وكمان موجود التايب سي، والناحيه الثانيه فيه الاس دي كارد. جهاز تبريده محترم جدا، وفي نفس الوقت هو جيل 11، فتقدر تعتمد على ويندوز 11 بشكل كبير جدا. كل الامور دي كلها مع مايكروسوفت سيرفيس بتوفر لك سهوله جدا في الاستخدام الويندوز، لان الجهاز معمول مايكروسوفت. مايكروسوفت بتدي دعم كبير جدا لاجهزه مايكروسوفت سيرفيس بالنسبه للابديتس الخاصه بويندوز 11. زي ما انت شايف الجهاز سلس جدا، جهاز تاتش سكرين، الوانه مشبعه، جوده 4K، رامات 16 جيجا، مش هتقدر تستغنى عن اي حاجه. افتح كروم براحتك واستخدم الجهاز زي ما انت بتحب. وكمان الهارد اللي جاي عليه هارد 512 موجود، الهارد السامسونج. كل الامور دي كلها بتخليك فعلا الجهاز ده من احسن الاختيارات اللي ممكن تعتمد عليها في جهاز عملي وخفيف ووزن خفيف جدا، وفي نفس الوقت لا شكله فعلا يشرفك. ومش كتير اللي بيقدر يعتمد على المايكروسوفت سيرفيس بالحاله اللي زي ديت، بس الحالات دي زي ما احنا معودينكم دايما موجوده في منتج ستور، ومش هتلاقيها غير في منتج ستور وبس.